هلو أحبتي، هسه حنبدي تمرين الغدة الزعترية، تمرين جدا جدا مهم من تمارين الطاقة، علم الطاقة الجميل. وهذا التمرين يفيدنا من تنخفض طاقتنا أو نكون تعبانين. مدة التمرين 5 دقايق، نقدر نكرره مرتين باليوم، صباحا أو مساء. حنبدأ التمرين، ناخذ تنفس بعمق، واحنا بهاي الأجواء الجميلة حنكون تنفس بعمق، ونسحب تنفس بعمق، شهيق and زفير 7 مرات. كملنا التنفس بعمق، هسه نبدي نتخيل ضوء أبيض يدخل من كف إيدينا، من اثنيناتهم كف إيدينا يدخل ضوء أبيض، يدخل ضوء أبيض. وما يعرف يتخيل أكو على اليوتيوب حتى تعلمون شلون تتخيلون. نتخيله يفوت إلى كل إيدينا ويصعد إلى ذراعنا، يصعد كله ويوصل هذا الضوء الأبيض إلى الغدة الزعترية اللي هي تكون قريبة على القلب، وينظف كلها، ينظفها هذا الضوء الأبيض أو شلال من النور أو اسم الله، اسم الله النور، تخيلناه اسم من أسماء الله دخل وينظف لنا كل الغدة الزعترية وكل شاكرة القلب، كلها نتخيلها نظيفة، كل شيء، كل خلايا جسدنا اللي هنا يمها ينظفها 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 كلش، ينظفها وتكون ناصعة البياض، وينزل ينزل ينزل ينظف كل خلايا الجسد، الأمعاء كلها، ويطلع من أقدامنا إلى الأرض، ويسحب كلها، كل السلبيات تطلع. تخيلها طلعت على شكل دخان أسود. بعدين حنتخيل الضوء الأبيض يجي من قدمنا ويفوت قدمنا من جوا اثنيناتهم، ويصعد يصعد يصعد وينظف كل خلايا جسدنا، ويوصل أيضا للغدة الزعترية وينظفها وينظفها وينظف كل خلايا جسدنا، ويطلع من كف ايدينا إلى الكون. بعدين أحبتي نتخيل ضوء أبيض أو نور أو اسم الله النور، اسم من أسماء الله، من أعلى الرأس من شاكرة التاج يدخل وينظف كل راسنا وكل راسنا وكل خلايا الموجودة براسنا كلها ينظفها، وينزل أيضا للغدة الزعترية وينظفها ينظفها كلها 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 نظيفة، ويسحب أيضا كل السلبيات وتنزل إلى قدمنا وتطلع إلى أم الأرض. نتخيلها على شكل دخان أسود. كملنا ثلاثتهم من راسنا ومن رجلينا ومن إيدينا. هسه كل السلبيات كلها تخيلناها طلعت على شكل دخان أسود. هسه ناخذ طاقات حلوة إيجابية ونترس ونمتلئ جسدنا بهاي الطاقات الإيجابية الجميلة، يعني كل السلبيات تفرغ وجسدنا نظيف. هسه نمليه نتخيله كله بيه طاقات حلوة إيجابية جميلة من كل الأماكن، من إيدينا من الكف ومن قدمنا ومن شاكرة التاج من أعلى الرأس، كلها هاي الطاقات الإيجابية نتخيلها تدخل على شكل ألوان حلوة جميلة، كلها تدخل بجسدنا، وجسدنا ممتلئ بالطاقات الإيجابية الجميلة. هذا التمرين كمل، وبالعافية لكم، هديتي لكم، وجمعة مباركة أحبتي.